السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. قبل ما نبدا الفيديو نقول بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده نزلت اشتريت شويه حاجات كده، انا بجيبها من على النت غاليه جدا، بجيبها بفلوس كتير، يعني مش حاجه بسيطه. لا، نزلت النهارده قلت اما انزل اتمشى كده انا واختي، وقابلنا محل بيبيع شويه بلاستيكات وحاجات رخيصه جدا برخص التراب، مش هتصدقوا الاسعار بتاعتها. فجيت ابص، هي دي نفس الخامه اللي عند البائع، اللي هي نفس اللي انا بجيبه من على النت بس بارخص كتير. يعني هو حاجه زي دي مثلا، زي دي انا جايباها ب 45 جنيه من على النت. كنت جايباها قبل كده ب 45 على النت، لقيتها بتتباع عنده ب 15 جنيه. شفت الفرق قد ايه؟ النص بالظبط او اكتر من النص. وجبت 3 ازايز دول، خامتهم جميله مش وحشين، لا خامتهم حلوه والله بجد، فعلا خامتهم جميله. جايبه الثلاثه دول ب10. شفتوا الالوان بتاعتهم جميله ازاي؟ الثلاثه دول ب10. رمضان جاي وعايزين ازايز كتير، كل سنه وانتم طيبين. الثلاثه من دول ب10 جنيه. وجبت المج ده، لا مج حراري بصراحه، انا مش انا اللي جايبه، ده جوزي اللي جايبهولي. حب يفاجئني بيه، هو بقاله كام يوم راضي عني، خروجه امبارح والنهارده جايب لي دوت، ربنا يهديه ويخليه يا رب. ده بيتباع بره في المحلات اللي هي الغاليه بتاعت الصيني ب 100 جنيه. ده بيتباع في المحلات الصيني وفي المحلات الغاليه بيتباع ب 100 جنيه. انا جوزي جايبهولي ب 55 جنيه. تعالوا بقى معايا شوفوا ده شكله جميل جدا. ده يتحط في المطبخ، دول 3 سبيدات. ده يتحط في المطبخ، انا جايبه منه ب 35 جنيه. تخيلوا السعر كام، مش هتصدقوا، تخيلوا السعر كام. ده انا جايباه من على النت ب 35 جنيه، لقيته عند البائع دول 3 دول ب 10 جنيه. دول ب 10. دول جبتهم من على النت ب 35 جنيه. هو انا مش فاكره بصراحه ب 35 او 40، مش فاكره بصراحه. تخيلوا، دول ب 10 ودول ب 35، مفيش فرق. دول من على النت، دول من عند البائع. دول جمال، ده يتحط فيهم الفاكهه، يتحط فيهم الشامبوهات، يتحط فيهم اي حاجه في المطبخ، يتحط فيهم توابل. الفاكهه شكلهم جميل جدا. ده انا جايباه اللي هما ده اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو من على النت. حط فيه المكياج بتاعي، روج، مسكره، شايفين حط فيهم ايه، المكياج بتاعي. ودول الاقلام بصراحه جمال جدا، واستعمالهم جميل جدا في اي حاجه. دول حاجات اهو، دول 30، دول ب10، جمال جدا. ودول ب10، 3 ازايز. ودي ب25 تقريبا على النت، تقريبا 25 35، مش عارفه بكام بصراحه. انا كنت هجيبها من على النت. دي بتتباع برضه عند البائع برضه ب10 جنيه. جميله وخامتها حلوه مش وحشه، لا بالعكس خامتها جميله جدا. هنا السكاكين، هنا مكان للسكاكين، هنا مكان نعلق فيهم اي حاجه، هنا المعالق، هنا الشوك، زي ما احنا عايزين. دي برضو ب10 جنيه. شفتوا بقى الجمال ده بقى، شفتوا الجمال والطعامه. تخيلوا دول بكام. اطباق انا فاكراها ازاز، جيت ابص لقيتهم ملامين، بس الملامين نضيف مش وحش، جميل، صنع بلدنا. مش بيتكسر. ده بواحد ب10 جنيه، يعني دول ب20 جنيه، وشكلهم جميل جدا. في حاجات احلى، شكلهم جميل. استنى اوريكم تاني بقى. والطعامه دي والحلوه دي ب10 جنيه، كانت بتتباع على النت ب 35 جنيه. دي بتتباع ب10 جنيه والله، وخامتها جميله. بصوا خامتها جميله وجامده، جميله جدا. دي صينيه للشاي او لاي تقديم اي حاجه، دي برضو ب10 جنيه. ده برضو جايباه من على النت، بس ده تحفه. ده دوني منظف دوني جميل جدا، اللي هو معطر الغسيل. انا بستعمله بصراحه. الازازه دي بتعمل لي 10 اكياس دوني، يعني كل رجل عليه غطا دوني، او لو انا عايزاه تقيل قوي عليه غطاين. غطا من ده يتعمل لي رجل، غطا من ده كده حط هنا، هو خفيف بس تقيل جدا. اول ما بحطه في الميه بيتقل جدا. الغطا من واحد ده بيعمل لي رجل ميه، بصراحه ريحته تحفه.
انا جبته وعملت عملت غطا من ده، غطا من ده بيعمل لي 6 اكياس دوني تقيل مركز. بصراحه جميل جدا. انا جبته قبل كده مره دي تاني مره اجيبه، وده حاجه تحفه. ده فظيع، صابون سائل فظيع. ده اكياس زي الجل، الكيس ده بيعمل لي 10 ترتال صابون سائل، جميل جدا. عايزاه تقيل او عايزاه خفيف، انا بحبه تقيل، بعمله 6 رتل. يعني ده يتحط عليه 6 رتل ميه او 10 رتل ميه، بيعمل لي 7 اكياس او 10 اكياس صابون سائل. خطير والله يا جماعه. انا جربته دي تاني مره اجربه، والله العظيم تحفه، ووفر لي كتير جدا. انا بجيب ده بيقعد عندي شهر، تخيلوا 6 رتل صابون سائل بيقعد عندي شهر وممكن اكتر. بجد ريحته بالليمون تحفه. والشركه اللي انا جايباها هايله بصراحه، ربنا يبارك لهم، جميل جدا. ده بيعمل لي 10 او 6 رجل دوني زي ما انا عايزه، خفيف او تقيل. وده برده نفس الكلام، بيعمل لي 10 رجل او 6 رجل برده خفيف او تقيل زي ما انا عايزه. بجد حاجه جميله جدا. هي دي مشترياتنا النهارده اللي انا جبتها معاكم. دي يا حبايبي المشتريات بتاعت النهارده اللي انا نزلت اشتريتها. بجد والله احنا لو هننزل من البيت شويه ونبطل كسل شويه، هننزل نجيب حاجات احلى واجمل وارخص. ما تكسلوش وانزلوا ان شاء الله، انزلوا مشوا رجلكم شويه كده من الجري والدوره الدمويه بتاعتكم، وشوفوا المحلات عندنا هنا جميله جدا في بورسعيد، جميله جدا، وحاجات رخيصه جدا، مش في بورسعيد بس، في اي مكان. بطلوا كسل وانزلوا اشتروا حاجتكم. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس. باي باي.